السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متابعي ومتابعات قناة رضوان الداخلة داخل وخارج أرض الوطن الحبيب. نجدد اللقاء بكم ونكن لكم في قلوبنا كل الاحترام والتقدير. إذن موضوعنا اليوم هو على شكل رسالة إلى مسؤولي جهة الداخلة والذهب، إلى والي الجهة وكذلك رئيس الجهة، رئيس المجلس البلدي ورئيس الجماعة الترابية. هادو هما مسؤولين ديال الجهة اللي كنعرفو كاملين. إذن كيعلم الجميع بأن هذه القناة دائما نندد ونطالب وجهنا عدة رسائل، فيها اللي تستجب لها وفيها اللي في انتظار. مرة أخرى نراسل، أو بهذا الفيديو نراسل المعنيين بالأمر في بعض النقاط اللي كيعرفها الجميع، إلا ربما هاد المسؤولين بين قوسين. عندنا واحد 3 ديال النقاط غادي نهضروا عليهم، عيوبنا هذه خصنا نهضروا عليها من أجل أننا نقدو هاد المدينة من هاد النقاط اللي تتخبط فيها. راه عيب وحشومة أننا نبقاو نهضروا على هاد النقاط هادو بميزانية كبيرة وضخمة اللي كتدخل هاد الجهة العزيزة على قلوب المغاربة، وإذ بنا نشوفوا شي حوايج باقين للأسف الشديد. بصدق ما كنبغيوش نطرقوا لهاد المواضيع، وبصدق ما كنبغيوش نمشيو لهاد النقاط، ولكن ولابد أننا مرة نشوفوا ما بدارنا، نشوفوا ما بداخل دارنا. دارنا هي مدينة الداخلة للجميع، وكما بغاها سيدنا نصر الله وأيده، يشوفها الوجهة ديال المستقبل ديال الجهة الأطلسية. فعيب وحشومة نشوفوها حنا كساكنة في هاد الحالة الكارثية اللي غنشاهدو الآن. نتحدث على الإنارة، الجردة اللي ورا المطار راه بالليل راه واحد شوية غيولي فيها الكريساج. ومسؤولين الجهة، واش انا غير سؤال موجه، مواطن مغربي ساكن عندي غيره في الجهة ديال الداخلة، باغي نسول واش ما كدوروش بالليل تشوفوا هذيك الكارثة؟ واش ما كتشوفوش هذيك الكارثة ديال حتى بولا ما شاعله في هذيك الجرده؟ وسبق لي تحدثت على بان الميزانية الضخمة كتمشي في الجرادي ومن بعد السلام عليكم. راه حشومه، بلديه قدا قداش، وجهه قدا قداش، ومدينة قدا قداش، وبوله وحده ما شاعلاش في جرده، بوله وحده. وغنضطروا واقيلا حنا غادي نديروا واحد العمل خيري ونشريو بولات من عندنا ان شاء الله عز وجل باش نضويو. ان الجماعة يمكن ما بحالهاش ولا ما عندهاش ولا الميزانية، ما راه كتضربنا غير على هاد المدينة. راه عندنا ضيوف، راه عندنا ناس من برا، راه عندنا مستثمرين. الله يهديكم تجاوبوا معنا وتجاوبوا مع المطالب ديال هاد الساكنة هاد. راه حشومه وعيب وعار. شوفوا هاد المنظر باقي. فتحنا باب واحد دابا، عندنا 3 النقاط غنتحدثوا عليهم، 3 كارثية او 3 النقاط كلهم لا حول ولا قوة بالله العلي العظيم. الاناره، النظافة، تحدثنا وعطونا وعود شهر 8 شهر 9، حنا دابا راه حنا ما نعرف شهر 10 ويدخل. وطرقات غادي نحاول هاد الجوج ديال النظافة والطرقات غادي ناخذهم من عين المكان، غنتحدث عليهم من قلب الحدث، ندير جولة حتى تكون الامور مضبوطة وحتى يشاهد الجميع الحفر اللي ولات بالسنتيمترات. ان شاء الله غنديو معنا مترو غنعبرو. ديال اليوم غنخصو فقط للاناره. الجرده اللي ورا المطار راه صبحت تتخلع، راه ما بقاتش متنفس السكينة، راه ولا وكر. بغيت شي واحد، شي مسؤول من هادو اللي ذكرنا، يدير واحد الجولة ليليه كما درناها حنا اليوم، العين المكان، ويشاهد شنو كنقولوا بفمنا، يشاهد بعينه. راها كتخلع، راه واحد شوية غادي نسمعوا فيها شي حوايج اللي هما خطا. واش بولا ما قديتوش ديروها؟ ميزانية قدها قداش كتدخل لهاد الجهة، وسبحان الله. خلي الاحياء، بعض الاحياء كندوزو منهم لا اله الا الله. الاناره ثم الاناره، السيد رئيس المجلس البلدي ورئيس الجماعة ورئيس الجهة. وهذه رسالة الى السيد والي جهة الدخلة والذهب، لان حشومه ان مدينة الدخلة تعيش في هاد ثلاثة النقاط هاد، حشومه وعيب. علاش كنقولوها؟ من خلال الميزانية اللي كتدخل لهاد الجهة. ف ما يمكن لنا نقولوا الا لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. اذا كما قلت، هذه رسالة الا تستجب للطلب ديالنا حنا غنشوفوا داروا بولات، اللهم يسر. ما داروش هاد البولات، راه حنا غادي نحاولوا اننا نديروا هاد العمل، ناخذ المبادرة من قناة رضوان الدخلة وبعض الاخوان اخرين واخوات من مدينة الدخلة اللي عندهم غيره، ونديروا حنا هاد البولات هاد. الا غلبوكم البولات ف يعني راه نقدروا نديروا حنا البولات، ما عندناش مشكل. من قناة بسيطة ومتابعيها نديروا بولات. والله العظيم الا درنا جولة فيها ليلا، صدقوني كما غادي تشاهدوا معايا، الا ما عرفت باش نقولها. تحشم تقول انا في الداخلة، تحشم دوز الناس من تماك، تحشم يكونوا معاك مستثمرين وندوز من تماك. الا واحد سد عليه الفيلا ديالو ما جايب خبار، نوصلوا لكم حنا الخبار. الا واحد حدا الفيلا ديالو حدا الضوا من هك ومن هك، راه هاد المتنفس اللي درتو الساكنة واحد العام، دابا راه لا جردها بقات، لا يعني الشجر بقى، لا بولات بقاو، واحد شوية غادي نلقاوها تما كيعلم الله شنو غيوقع فيها تاني. فرجاء ثم رجاء، وهذه رسالة مرة اخرى كما قلت لهاد المعنيين بالامر، وخاصة الى رئيس الجماعة الترابيه اللي هو مسؤول في هذا الامر، وكذلك والي الجهة. تنطالبوا به، لان والي جديد يعني بطبيعة الحال عاد غيبدا في الاشغال، يعني يشوف شنو كاين شنو هذا. ولكن هذه رسالة ليه انه ينظر لنا في هذه النقاط اللي تحدثنا عليها: الاناره والنظافة والطرقات اللي يحفر شي بلاصة كيخليها. هذا لنا موضوع ان شاء الله عز وجل بوحدو. اللي يحفر دوش شي كابلي تيخليه. مدينة الدخلة اصبحت كارثة بالنسبة للبنيه التحتية، وكما كنهضروا غيورين على هاد الجهة، غيورين على هاد المدينة. ما بغينا والو، بغينا ناس تخدم، بغينا ناس في المستوى، بغينا ناس يزيدوا لينا القدام بهاد المدينة العزيزة. راه حنا غيورين فقط، لا ما كما كنقول ما بينا والو. عيب وحشومه يكونوا معك مستثمرين وكندوزو ونطيحو في حفاري. وللاشاره يعني انا ما عرفتش غير واش حنا اللي كندوزو من هذوك الطرقان وانتم ما كدوزوش، ولا انتم كدوزو كتقولوا هادشي راه عادي، راه هادشي راه ديالنا حنا دور وعكل. انا عيبيت نفهم، الا كنتو كطيحوا هذوك الحفاري كنطيحوا فيهم نتوما، نطيحوا فيهم حنا، وضمير زعما بقى ما تحركت فيه حتى شي حاجة، راه سبحان الله. الا كنتو نتوما كدوزو مشي طريق يعني اخرى وهذا ما نعرف. غنوصيكم ال message بان راه مدينة الدخلة اصبحت كارثة بالنسبة للبنيه التحتية ديالها. اذا هذه مرة اخرى رسالة من قناة رضوان الدخلة الى كل مسؤولي هذه الجهة، سواء كان الامر يتعلق برئيس الجهة او رئيس المجلس البلدي او رئيس الجماعة الترابيه. وبصفة عامة رسالتنا موجهة إلى السيد والي الجهة، ينظروا لنا في هذه النقاط السوداء لمدينة ولساكنة مدينة الدخلة. راه حشومة يعني نكونوا في هذا المستوى. ناخذ مثال ديال مدينة العيون، تحدثنا في هذا الامر. ناخذ مثال ديال مدينة العيون. واش هاد الناس مالهم خدامين؟ لا يعطيهم الصحه، كلشي كيشهد لهم. اي حاجة كانت تما كاين الناس اللي كتشهد لهم بالعمل الجبار. وحنا مالنا؟ ها السؤال، واش فهمتوا لي؟ حنا مالنا؟ ما السبب في ذلك؟ واش هذوك عندهم ناس يخدموا، حنا ما عندناش؟ فين كاين المشكل؟ فين كاين الخلل؟ اكيد الخلل راه معروف ومفهوم. لهذا نتمنى مرة اخرى تجاوبوا معنا في هذه القضية وفي هذه النقطة اللي حطينا، خاصة الاناره حاليا وراء المطار. نتمنى ان غدا او بعد غد تستجب لهذا الفيديو. في انتظار الاستجابة لهذا المطلب، تقبلوا فائق احتراماتنا. هذه قناة رضوان الدخلة تحييكم من مدينة الدخلة من قلب الصحراء المغربية بشعار الله الوطن الملك. دمتم في حفظ الله ورعايته، إني أحبكم في الله. هذه هي الجردة بدون إضاءة ولا بولا وحدة شاعلة، ظلام ظلام الجردة. ها الشجرة، هاي ها الشجرة، ها الشجرة ياك، ولا بولا شاعلة. رسالة المجلس البلدي، هاد الشوهة هادي اللي ولات في مدينة الدخلة. جردة ولا بولا كشاعلة، ولا بولا واحدة شاعلة. اما صف قدو قداش. صورة كارثية.